السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مباشرة من مطبخي، مطبخ الملكة. اليوم غادي نديرو يعني الطريقة باش نفيضوا هذا الأوراق نتاع العنب باش نديرهم محشي. كنت غسلتهم مليح مليح ومن بعد ترصيهم سيدتي هكذا. طبخي الماء كما راكي تشوفي، نديرو شوية ملح، انظري شوية ملح، ومن بعد نديرو أيضا شوية زيت هكذا، قطرة أو قطرتين هكذا، ثم شوية كمون، انظري شوية كمون هكذا. ومن بعد سيدتي الفاضلة ديري هذا الأوراق، ديريهم هنا بسم الله هكذا، وتخليهم نقولوا حنا 2 دقائق ولا 5 دقائق حتى يولوا يتغير اللون تاعهم. انا نديرهم هاكم بعدين ونولي لكم. كنت نقلت الطاوه هنا، نقلتها باش يكون الغاز قوي باش نكمل معكم هذه الطريقه. كي تشوفوها تبدل اللون تاعها كما راكي تشوفي سيداتي، انظري، تخليها تطبخ شويه، ما تخليهاش بزاف بزاف. شوف وحده راحت لي كيما هكا، معليش ردوها في حبتها هنايا. يا الهي، حنا علاه نرصو الاوراق تاع العنب باش تجينا طريقه اللف نتاع الروز سهله، باش ما تضليش تحوسي على الوراق وتحوسي، ترصيها هكذا. دروك انا شندير، نقلعها من الماء ونخليها تقطر. هكذا، انظري كم هي جميلة تلك الطبقات. نضعها هنا، جميلة. ومن بعد ندير لكم طريقة الحشو نتاعها. طريقة، كاين الطريقة المصرية والسورية، أنا ندير الطريقة السورية خير. يلا ألتقيكم لاحقا، مع السلامة.